يا جه الله. كثير ثقيلة هي. ثقيلة. ايه والله ثقيلة. تريد أن تعرف سر الحياة المديدة وسر الفرح والإيجابية والحب أيضا؟ ما لك إلا أن تقصد دار سليمان المل في عكار، وهناك لا يمكنك سوى أن تعيد حسابات كثيرة في حياتك. فعندما ترى رجلا عمره 117 عاما وما زال قادرا على الرقص والحب والعمل وحتى على الإنجاب، تعرف أنك لا تقوم بأعمال كثيرة بالطريقة الصحيحة. كل يوم بمشي لي شي 20، شي 20 كيلو متر، شي 10، شي 15، شي 40. اي نعم، وبشتغل بشتغل. هو أب ل10، منهم من أصبحوا أجدادا ومنهم من لم يتعدى عمرهم 10، يعيش بين أولاده وأحفاده الذين وصل عددهم الإجمالي إلى أكثر من 100. نقضي مع أبو محمد نهارا حافلا بالذكريات والنصائح والضحك، وهنا يرجع بنا إلى اليوم الذي تقدم فيه إلى زوجته الثالثة. قال لي قديش عمرك؟ قلت له عمري 80. انتبهت علي؟ قال لي 80 وقصة بدك تتجوز؟ ولما بتروح تشوف لك شي قبر لك الختيار المقرقع. هو يحبها، أما هي فتحبه أيضا، ولكن عن بعد. قصة قربي كمان. خلاص خلاص، قصة قربي من شان عبد الله الشيخ. يا خلاص. بتحبها؟ ما خبرتنا بتحبها؟ بحبها بس ما تحط ايدك علي خلص. لا اسمعي. ايه ما تحط ايدك علي، بأشبر بدني. ولك كيف ما بدي احط ايدي؟ ولك بدي احط ايدي والله والله. قال ما بدك تحط ايدك، ما بدي احط ايدي. دخيل دينك انا والله بتغار علي. هو حافظ قبر الرصاص. لك والله بتغاري علي. لا ما بغار عليك. نشدتك بمحمد. نشدتني بمحمد، دخيلك يا محمد. ايه ما بتغاري علي؟ لا ما بغار عليك. بلا بتغار علي. هلا بتمرق من هون. مين؟ هلا بتمرق من هون، الله يسلمك. بكل شيء، طلبات كثير كثير كثير. بالليل بتنامي؟ وبالليل انا بنام بغرفه وهو بينام بغرفه. ليه؟ ليه بتهربي منه؟ هيك بنام انا وحيدر. حتى بالليل طلباته كثيرة؟ وكثيرة كمان. كمان. أم حيدر كانت حاملا منذ 6 أشهر، لكنها وقعت عن الدرج وأجهضت. فما هو السر الذي يبقي أبو محمد بهذا النشاط؟ نطلب منه أن يكشف عن وصفته. يا أبوي زينب ده اعملي هالبريق، يلا بابا. أخ خيل الله تحيي الميت. زوبع بري كينة شوية ينسون مع قرن خرنوب، إذا في زنجبيل بحط معهم شقف الزنجبيل. وسرعان ما يأخذ المشروب مفعوله. ولو عيونك سود يا حبر الدوالي، يا فرحة عريسك هالليل بهالليل، حنيتك رميلي وصابيعك طويل. هو يدخن السجائر العربية منذ 80 عاما ولا يتخلى عنها. ابن القرن 19 كيف يتأقلم مع عصر التكنولوجيا وال social media؟ هي أزياءات ما الأزياء؟ لا لكن شكرا. هي الانترنت، بتعرف الانترنت؟ إيه لا ما بعرف، بس بشوفه. ايه بشوفه وشايفه كيف بيعملوه. ايه ما عندك فيسبوك انت؟ لا. ليه؟ ما بسترجئنيش. وأخيرا كان لابد لنا أن نعلم أبو محمد السيلفي، فله في الحياة 117 عاما ولا يعرف السيلفي. ما ظابطة. يلا حمول التليفون، هون الكاميرا بدك تعلي هيك. يلا مش منيح، مش منيح، مش من منيح. هون هيك والله، من هون بك، مش من هون أزبط، من إيه. هون. حاجي أنا لهون. يلا أيوه ايه عليها بعد، عليها هيك، نزلها شوي. يلا كبوس هون هون. ايه ايوه إيه بعد وحده. يلا يا الله.